La version live صح فيصل عزيز صفقوا على Hit Radio هكا ماما دابا على Hit Radio صباح النور c'est ça. Yeah. وكل شيء الصباح. أنا لا ماما ودعصينا وحنا لله تايبين، الزين الزين ما ندوز وخا ونموت بالحديد، وتكون السلسلة عليا ويكون رسامها جديد، ويكون رسامها جديد. دق الخلالة خراس كبار ونبالة ومية ريالة باش نكفي حسن ماما. هكا ماما هكا غنوقف حسن. الغناء جالس صعيب، يلا سير. دق الخلالة خراس كبار ونبالة ومية ريالة باش نكفي حسن ماما. دق الخلالة خراس كبار ونبالة ومية ريالة باش نكفي حسن ماما. خبز السرغينة ما ناكل فيه ما ندوقو يخلي مولاتو بنت حليمة اللي عجناتو. هاديك مومو شهد العملة عملت فيا كترت عجوبي شفيت الحاسدين فيا. هكا ماما دق الخلالة هكا ماما هاديك سير مومو سير. هكا ماما دق الخلالة هكا ماما. علاش يا محبوبي شهد العملة عملت فيا كترت عجوبي شفيت الحاسدين فيا. علاش يا محبوبي شهد العملة عملت فيا كترت عجوبي شفيت الحاسدين. ها اللي كتعجبك مولاي إبراهيم صاحب الفضارة يقضي حوايجي بالقول والفعالة. دق الخلالة خراس كبار ونبالة ومية ريالة باش نكفي حسن ماما. هكا ماما عطي الماما. دق الخلالة خراس كبار ونبالة ومية ريالة باش نكفي حسن ماما. خراس كبار ومية ريالة علاش يا محبوبي هكا ماما هكا شكلت عجوبي شفيت الحاسدين فيا. واش تبغيني هكا ماما هكا ماما شفت عجوبي شفيت الحاسدين فيا. هكا ماما هكا مومو هكا ماما. كمل صاحبي ثلاث. فيصل عزيزي merci beaucoup شكرا شكرا نهاركم مبروك. اختي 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 خويا خويا تابونا في la chaîne YouTube شكرا شكرا وبارطاجي الفيديو الا بغيتي. شكرا شكرا تابونا شكرا لكم شكرا.